يلا بس ما بدك تحكي؟ ما خليني روق شوي بس ثانية، خليني بلش. لك لا بالعكس، انه انت قبل ما تبلش عم يحضروا لك وجهك. بدي اعمل بروفا يعني هلا. لا إنه شو الشباب، كيفكم؟ Welcome to the channel. عم ظبط حالي كرمالكم. انا اسمي الي make up. لازم أحكي أنا. ما تصرفي ماكس على الفاضي. Okay، اختي عم تقول لي انه لازم يكون مظهري الخارجي احلى، بركي بيجوني views اكثر. Views؟ ايه. Welcome to the channel، me الي Lebanese Gamer. اليوم حابب اعمل فيديو تاني عن Rocket League. هذيك المرة خيي كان عم يساعدني بس كنا split screen، هلا بتشوفوها انا عم بلعب لحالي. و في عاملين addition جديدة لل game، انه لل addition جديدة لل game لكريسماس، ما كريسماس في snow ما snow والقصص، و في حاطين قصص. Okay، خبركم شغله صغيرة عني. So اختي اكبر مني وخيي اكبر مني، وفيهم يعملوا بدهم اياه، انا ممنوع احكي ولا كلمة. مثلا طب okay، هيدي mode جديد ل هون فوتوا فينا جول. ما كنت عملته انا خيل صغير والله. ف ما عم بقدر دق بالطابة بالعادة، وتمرنت عليها صرت اقول طابة، بطلت الطابة. صار لي شي 100 سنة مش لاعبة اللعبة، مش عم بتذكر عم شي، مش عم بتذكر عم شاي شاي ابدا ما عم بقدر. ليك هذا اللي كان وين بقى طالع فيها؟ انا شو عم بعمل؟ ما عم بلعب فيه، عم بيحطوا لي game tips لانه ما عم بعرف العب فيه. Okay يا صورت جول. فوتها بحاله، فوتها بحاله. برافو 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 برافو. Sorry. حريمة. ايه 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 يا رب صدق لك ولا جول فوتت. يا رب صدق جاي ناس انا قد ايه كتير جاي. Okay نص الجول فوت الجول، نص الجول فوت الجول، جول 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 جول. طب لك شو بكم 60000 واحد على الطابة يا زلمة، ولاد صغار. تيست تيست. Okay انا كمان تيست مع boost. زيح من هون. قوم هدي عنيعك حيوان. دغري اول ما بلش الماتش فوت جول. جبت حريمه للجول، جبت حريمه الجول، فرجيته اياه هون هيك ورجعت رديت مع البيت. ما حدا بده يقرب علي على الطابة، في غير عم بلعب. كلهم طلعوا. ليك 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 قاعد عم برقص هو فوق الطابة، قاعد عم مرقص هو والطابة، وبعد ما تقلي فوتوا جول، تقلي فوتوا جول. لك حلا عني انتو هذه اللعبة الخرا هيدي. انت العب شغلة، لا طيب على الجول فوتوا فينا.